السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. معكم زاهر طالب على قناة SolidWorks Practica. رح نحكي بهالسلسلة اللي هي عبارة عن فيديوهين أو 3. رح نحكي فيها عن التسامحات العامة والخاصة، رح نحكي فيها عن الخشونة وعن الإزواجات، طبعا مع أمثلة عملية وكتير معلومات إن شاء الله حتكون مفيدة للي بده يشتغل بالتصميم بالواقع العملي. طبعا مثل ما شايفين هالمخطط، أنا في عندي مثلا مثل هون في عندي H7، في عندي هون زائد ناقص 0.02، وفي عندي هون تسامحات للشكل والخشونة. هذا كله حنحكي فيه إن شاء الله بهالفيديوهات هاي. هذا نموذج تاني مذكور فيه سطح المرجعي، إشارة التعامد، خشونة إلى آخره. إن شاء الله كله رح نشوفه بهالسلسلة. طبعا أول مرحلة بتحديد التسامحات هي تحديد التسامحات العامة وتحديد مستوى الدقة اللي عم نشتغل فيه. أغلب الآلات بتاخد الدقة الوسطية اللي هو هذا الخط، يعني نفرض عنا بعد 220 ملم، 220 بنلاقي بهذا المجال اللي هو زائد ناقص 0.5 ملم، نص مليمتر يعني. طبعا مثل أجهزة القياس، مثل محركات الاحتراق الداخلي، أو يعني الشيء اللي فيه دقة كتير بياخد المستوى الأعلى. وطبعا كل ما زادت الدقة بتزيد عندي التكلفة، هذا الشيء لازم ننتبه عليه. طبعا هم مثل ما شايفين في عندي أنا هون هاي تسامحات الطول وهي تسامحات الزاوية. في شركات بتاخد هالجدول هاد وتحطه بالمخطط وممكن تعدل عليه حسب ما يتناسب معه ودقة مشغولاتها هي. طبعا رح ناخد تعاريف أساسية، يعني ما رح فوت بكتير تفاصيل دقيقة، ولكن بيهمني أنا الشكل العام أو المصطلحات العامة. بالتسامحات في عندي نظامين، هو نظام الثقب ونظام العمود. هذا مثل ما شايفين نظام الثقب بيكون عندي الثقب هو الأساس، والمشغولة عندي عبارة عن عمود، وبدي أعطيها درجة تسامح هاي. مثل ما شايفين هذا الخط، هذا هو الخط الاسمي، البعد الاسمي يعني. وبهالمنطقة بيكون الثقب أكبر من العمود ويكون في عندي الإزواج خلوصي، وبهالمنطقة الانتقالي، وهون تداخلي. بالخلوصي يعني ممكن تركيب القطعة باليد، أو حتى لما توصل لهون يعني ممكن بدها قوة باليد بس يعني شي بسيط. بالانتقالي ممكن يستخدموا مطرقة أو يعني قوة بسيطة. التداخلي بده معالجة خاصة لتركيبه. طبعا تطبيقاته مثل ما حكينا بالخلوصي عبارة عن تموضع، انزلاق، حسب يعني التطبيق. ببلشوا بالانتقالي ويكون في عندي عزوم فتل بسيطة كتير، وقت بصير في عندي عزوم فتل قوية أو كبيرة عفوا لازم استخدم التداخلي. خلينا نشوف النظام تاني. هذا نظام العمود، نفس الشيء بس بالعكس. أنا عندي العمود هو ثابت، والثقب هو عبارة عن المشغول اللي حنشتغله نحن. هون في عندي الأزواج الخلوصي، بتكون الثقب أكبر من العمود. طبعا الصفر على الصفر هو ال H، وبعد منه بيجي الانتقالي بعدين تداخلي، بيصغر عندي قطر الثقب. رح ناخذ المثال البسيط اللي هو عبارة عن محور راكب على رومانين أو محملين ومثبت بحلقات داخلية وخارجية. طبعا المحمل أو الرومان له القطر الداخلي والقطر الخارجي. بالداخلي رح يكون عندي القطر الداخلي ثابت، يعني هون مستخدم نظام الثقب، وبالخارجي بالعكس رح ناخذ نظام المحور.
خلينا نشوف. يعني أنا هون بدي أعطي تسامح للمحور الدوار اللي حيدور أو العمود خلينا نسميه، فلذلك نستخدم هون نظام الثقب، فبعطيه H6. ولما بدي أعطي أنا القطر الداخلي للبلوك الكبير فأستخدم نظام العمود، فبياخد القطر الداخلي H7. طبعا أنا ما عندي عزوم فتل هون، فقط تثبيت. طيب مثال تاني مثل ما شايفين بالصورة، أنا في عندي هون بليتة وراكب فيها خابور وبين أو شتيفت بالألماني. هذا هو العمود اللي هو البين هاد، طبعا هو عندي ثابت، طبعا التسامح تبعه بيجي من الشركة الصانعة له وحسب ستاندر طبعا ما بتغير. وأنا عم صنع البليتة هاي، فالتسامح البليتة بياخدوا هذا تسامح عن نظام العمود. طيب خلينا نشوف هذا البعد الاسمي اللي هو 6 مليمتر اللي هو قطر الثقب هذا. لما أعطيته أنا F8، إذا بنشوف على المخطط هون حنلاقي F بالإزواج الخلوصي، يعني أصغر بعد هو 0.01 وأكبر تسامح هو 0.028 أو 28 ميكرون. يعني أصغر بعد للثقب هو 6.01، رح يكون أكبر من قطر البين هاد. طيب هلا إذا ما أعطيته F أعطيته H، رح نلاقي ال H7 من 0 ل 0.012. طب إذا أعطيته H8 اللي هي درجة تسامح اسمها، أعطيته درجة تسامح أكبر، رح ينتقل عندي من 0.012 ل 0.018، بيزيد عندي التسامح هون. يعني هذه معلومة ضرورية لازم أعرفها. خلينا نشوف مع بعض مثال عملي بسيط. لأفرض أنا صممت وحدة الدفع أو فرشية بأنهايت. طبعا وظيفتها هي عبارة عن حركة خطية بسيطة، وظيفتها نقل أسمبلي تانية أو مجموعة تانية تركب على هذا السطح بشكل خطي بشوط معين. طبعا هالبليتة مثبت عليها رومانين خطيين، هذا مثل ما شايفين، عن طريق كل رومان عن طريق 4 براغي. ولحتى ياخد الرومان تموضعه الصحيح، الرومان الخطي تموضعه الصحيح لازم يتثبت على تماس مع بن أو شتيفت. فلذلك هالثقوب هدول لازم يكونوا دقيقين من حيث التسامحات أو بدقة أعلى من باقي الثقوب. خلينا نشوفها. لاحظ معي شلون الرومان على تماس مع البن. نفس الشي بالنسبة للسكة، السكة مثبتة عن طريق براغي وأخذ تموضع دقيق عن طريق تماس مع البن هاد. طبعا هي إحدى طرق تثبيت، في طرق تانية، بس أنا هون في فكرة تصميمية رح نوه عليها، إنه بالنسبة للرومان رح يكون الأول أخذ تموضع دقيق والثاني حر مشان تتم المعايرة بشكل أسهل. ونفس الشي بالنسبة للسكة، أول واحدة بتاخد تموضع دقيق والثانية حرة. طيب كملاحظة ثانية، لا يمكن وضع تسامحات لأي قطعة إذا ما كنت فهمان وظيفتها العملية. هاي يعني قاعدة كتير هامة. خلينا نشوف البليتة. طبعا أنا أعطيت هون اللون الأحمر لثقوب التموضع لحتى نميزها بشكل أسهل. بهاي البليتة هن عبارة عن 2، بغير بليتات بيكونوا تقريبا 20-30 حسب كم ميكانيزم عندي مثبت عليها البليتة.
فلذلك يفضل أن نعطيها لون تاني. فمجرد ما شفتها حتعرف إنه هدول الثقبين رح ياخدوا H7 اللي هي تسامح التموضع. رح ناخذ مخطط رح اخذ المسقط العلوي طبعا اول شي بحط الابعاد الاساسية اللي هن الابعاد الخارجية، ورح اعطيها ابعاد الثقوب كلها. شكل اليوم في بطء بالكمبيوتر، ما بعرف شو القصة. رح ارجع اعطي هنت فريقن. تمام. بس خليني احكي بهالملاحظة هاي. طبعا الثقوب بشكل عام تاخد تسامح خاص، يعني مو مذكور بالجداول، اللي هو 0.2. مثل ما بتذكروا حكينا دائما انه في تسامحات عامة وفي تسامحات خاصة. التسامحات الخاصة هي دائما لها علاقة بالواقع العملي، يعني ما بتلاقيها موجودة بمرجع أو حدا ذاكرها. رح نرجع لهون. ثقوب التموضع بدي أحط التسامح تبعها. بدي أرجع على الأسمبلي، أخذ مسقط علوي مثل ما حكينا. هالبين هاد أو الخابور إذا كان الخطأ بهذا الاتجاه فما عندي مشكلة، رح يضل على تماس مع الرومان. ولكن إذا كان الخطأ بهذا الاتجاه طبعا بالموجب أو بالسالب فرح يكون عندي تموضع خاطئ للرومان، فلازم يكونوا على خط واحد، يعني اللي هو هذا. فهذا بعطيه تسامح أدق، بعطيه 0.02. رح أعطي على إبسلون الأبعاد. مثل ما حكينا إذا تحرك ثقوب التموضع بهذا الاتجاه فما عندي مشكلة، فلذلك هذا ما بياخد تسامح. أما البقية بياخدوا مثل بقية الثقوب 0.2. تمام. رح أجي على المسقط الثاني، رح أقطع القطعة بهالمستوي هاد، وأعطيها محور المركزي، وأعطيها بعد، وهذا البعد بعطيه H7. طبعا كقاعدة عامة كل ثقوب التثبيت تاخذ H7 إلا إذا في عندي يعني حمولات
بس يعني بشكل عام ال H7 هو المتعارف عليه بتركيب الثقوب مع البين. طيب هلا هون في عندي إذا الورشة أو المعمل ما موجود فيه جداول، ممكن أحط فيه باسونج مع التولرانس اللي هو من صفر ل0.01، أو ممكن نحن نطبق ماكرو. خلينا نشوف الماكرو شو بيساوي. بيعطيني إنه في عندي القطر 6 له تسامح 7، وبيعطيني البعد من 0.0 ل 0.012، يعني البعد بتراوح من 6 ل 6.012. تمام. ضل عندي هالفراغ هاد أو الحفرة هاي. خلينا نرجع للأسمبلي. طيب رح أعمل هاي زونيغن. رح لاحظ إنه هالقطعتين مركبين مع بعض بتجويف كتير بسيط، وبدي أعطي تسامح لها هالبعد هاد من هون لهون. طبعا إذا كان بالبليت هاي الكبيرة البعد أصغر من الزرقاء ما بتركب، فلذلك لازم يكون أكبر. رح أرجع على المخطط وأعطيه بعد من هون لهون، وهذا رح أعطيه مثلا من 0.02 ل 0.05 والقيم بالموجب. هذا الشيء معناته انه دائما هالبعد هذا لازم يكون اكبر من 45 بهالتسامح هاي. معناته انه وقت بدي اعمل مخطط للقطعة الزرقاء اللي هي قطعة الوصل، رح افرض حاعمل له مخطط. بس لحط التسامح عشان نعرف شو عم نشتغل. هذا الشيء بيعني انه هذا 45 لازم يكون اقل، بعكس هذاك الثاني اللي هو هون ناقص 0.02 سالب 0.05. هيك بكون ضمنت انه هاي القطعة اقل من 45 ملم، والقطعة الثانية اكثر من 45 ملم، وبيركبوا على بعض بشكل دقيق. طبعا مثل ما شايفين هذا تسامح خاص غير موجود بجدول او شيء، عبارة عن يعني عن طريق خبرة المصمم ممكن نحط هيك تسامح. طبعا هون ضل عندي بعد وظيفي تاني. حرجع على الاسمبلي اللي هو ارتفاع هاي البليتة عن طريق هاي البليتة. إذا قسناه هون 42 ملم. طبعا هذا الارتفاع بده يكون شوي دقيق لأنه مربوط باسمبلي تاني. رح أرجع على المخطط اللي هو 12. طبعا إذا رجعت للتسامحات العامة 12 بتراوح بين زائد ناقص 0.2. رح أخلي أدق من هيك. طبعا إذا كان هذا التسامح بيناسبني بخليه ما بعمل شيء، وإذا ما بيناسبني بغيره. نحطه 0.1.
طبعا نفس الشيء أنا نسيت أقولكم عليها بالنسبة للأبعاد الخارجية. إذا هون 221 رح أرجع ل 221 زائد ناقص 0.5 طبعا مقبول. نفس الشيء بالنسبة لل100 0.3. ليش مقبول؟ لأنه إذا رجعت على الأسمبلي ما له مربوط بأي شيء، أو ما له علاقة بأي شيء بالأداء الوظيفي. بتوقع بس الارتفاع هو أهم شيء والتموضع. طبعا مثل ما شفتوا في عنا تسامحات عامة وتسامحات خاصة. ما حأخذ أمثلة أعقد من هيك حاليا لحتى هاي نفهم أول شي الأساس. خلينا نراجع كل شي سوا حكيناه. أول خطوة بالتسامحات هي التسامحات العامة مثل ما حكينا، تحديد مستوى الدقة اللي عم يشتغل فيه. يا ترى عم بيشتغل بدقة كتير متناهية أو دقة مثلا أقل. الشغلة الثانية بدنا نعرفها إنه في عنا نظامين للتسامحات، نظام الثقب أو نظام العمود. وطبعا أنت بيكون في عندي الإزواج خلوصي أو تداخلي أو انتقالي. النقطة الثانية اللي هي التسامحات الشهيرة مثل مثلا خلينا نقول H6 للعمود والH7 للثقب. ومنجي للتسامحات الخاصة اللي حكينا فيها، أعطينا فيها مثال بهالبليتة هي. أعطينا 0.2 لأي ثقب تركيب و0.02 لثقوب التموضع. وبالنسبة للسماكة حسب إذا كانت بتأثر على الوظيفة أو لا. وآخر شي أعطينا الH7 على الثقوب هي. هذا كان كل شيء اليوم. بتمنى إن شاء الله يكون هيك ضفنا شوية ولو معلومات بسيطة، أو اللي مقطوع من زمان عن الكلية وحب يراجع معلوماته بيستفيد إن شاء الله. وطبعا هاي المعلومات ممكن تطبقها فورا بالواقع العملي بدون أي تردد. وبتمنى إن شاء الله هيك بالفيديوهات الجاية نشرح شغلات لسه أعمق من هيك، بحيث إنه نوصل لمستوى جيد بالتسامحات. يعطيكم العافية وشكرا لكم، شكرا لاستماعكم. وإذا في أسئلة في أي شيء أنا برد على التعليقات كلهم كامل إن شاء الله. يلا السلام عليكم.